عندي. لك انت شنو منهم؟ بس فهميني شنو منهم؟ ماكو ام مثلك انت. انت اصلا حرامات تسمين ام. صار لي من نزلت هذا المقطع اللي هسه ويا القرآن وهذا الاذان اللي جاي يقرأ، انه هي تعرف كل شيء، واكثر من مرة انه انا ورتك تلتي قدامها وهي اللي ما تحكي. اتمنيت بس تفك عنك وياها وهي ما حكت، كانت تقول لي قعدي وظلي هنا. ليش؟ لأن وردة تعطيها فلوس. ومن طلعت وحكيت الكل لامتني، وهي ظلت تخابر خايفة على روحها ما خايفة علي. واذا طلعت وحكت ب live ابو عسل وب live خالو الامير وب live الدنيا كليتها، فانا مو على مودي. وهسه اخر ما عاد اطلب للعالم تراسل بيهم وتسوي لهم ها. والله اني شو اسمها، اني ما شفت بعيني.